أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله. الحمد لله. لا إذن بشكل وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما الله أكبر. الحمد لله. سبحان الله.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. الله أكبر. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. سبحان الله. الحمد لله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. الحمد لله. الله أكبر. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. سبحان الله. الحمد لله. ومبشرا ونذيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ما شاء الله سبحان الله الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء ما شاء الله سبحان الله الحمد لله وآمنهم من خوف صدق